السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا اختصاصي كهرباء وإلكترون طبعا، وأعطي دروس يعني بشكل عام يعني. بس اليوم الفيديو خاص، الفيديو تبعي يشمل على الطباخ التحريضي وكيفية تجريبه يعني. هذا مو صيانة، هذا لمحة عنه، شلون تشغله، شلون، ايش في له ميزات، ايش في له مثلا مساوئ، ايش في بدنا نعطيكم تحذيرات مثلا، شلون عم يتعطل، ليش عم يتعطل. وطبعا هذا في الأسئلة اللي عم يجي لي كثير، مثلا انه طبعا الطباخات كلها طباخات، طبعا مكتوب انه طباخ ليزري وصار دارج انه طباخ ليزري، بس هو ما له علاقة بالليزر كليا يعني. طبعا الطباخ تحريضي، هو عن طريق طبعا مغناطيس يعني، مثل مبدأه يعني عن طريق التحريض، وبيصير مثل مغنطة، وهل المغنطة بيولد حرارة. طبعا طباخات نزلوا كتير، طبعا طباخات أنواع وأشكال. طبعا من جملة الطباخات هاي النوع أليبو. طبعا هذا كان موديل قديم نزل يعني. طبعا هو دائما بشكل عام اغلب الاجهزه يعني بس تنزل بالاول تكون كويسه وتقنيه كتير كويسه يعني. طبعا وبعدين بقى بيصير تجاري، و شوي شوي عم بيشيلوا القطع وبيقللوا من القطع مشان كتوفير واقتصاد وكذا. المهم هلا هذا الطباخ أليبو، هذا الإطار الأزرق، هذا هو الإطار، في هون أزرق. هذا يعني نوعيته كويسة. طبعا المشكلة الغش، ما بقى نعرف أي واحد أصلي ولا مو أصلي من كتر. حتى الكرتونة غشوه، حتى جوات الكرتونة طبعا على الطباخ صار يغشوا، ما بقى نعرف يعني. شوفوا المصاري عم يزورون بقى الكرتونة، ودول شغلات بسيطة كتير يعني. هلا بدنا نفكه. طبعا بدي اشرح لكم بشكل عام يعني على هلا الطباخ. طبعا هذا في معه هذا كتالوج، وفي معه كم رمز من رموز الخطأ، الإي 1 وإي 2 وإي 4 وإي 6 وإي 0 وإي 3، يعني شيء لمحة حاطين عنا. بس نحن حسب التجارب طلع معنا بشكل كتير يعني. مثلا الإي 0 حاطين بس مثلا إنه لا يوجد إناء، بس إي 0 فيه كتير شغلات غير الإناء كمان. أنا شارحه، أنا يعني نشرت يعني أكثر من تقريبا شي 50 فيديو على بخصوص هالأعطال اللي عم تصير. هلا هون هذا الطباخ. من الأول بدنا نغذي الكهرباء.
طبعا انا بدي اجرب وافرجيكم شلون الامبير وش قد عم يسحب الامبير. هلا اول ما نحط الفيش بالكهرباء ايش بصير معنا؟ خلي شوي لقدام مشان يبين. في مثلا 4 شخطات بس، وطبعا في اطار ازرق هون كمان مشان لا تنسوها كمان. طبعا هاي الدفعة اول دفعة اجت وهاي الاصلية طبعا حتى تشوفوا الي بوليو، يعني في من حاطين او يعني طبعا اذا مشكلة الغش حتى هون حاطين هون غش صاير ما بقى احد يعرف. بس هلا هذا الكويس كتير يعني. طبعا في كتير يعني طباخات كواس، خاصة إذا واحد يعتني فيه الشغلة المو كويسة كمان بتصير كويسة إذا واحد يكون مهتم فيه ويعتني فيه. هلا هون هالشخطات مثلا نحط بريق شاي أو شيدان شاي وبنشغل. هذا أول شي هذا يقول لك أون أوف، تشغيل وإطفاء، يعني هذا طفي وبتشغل، طفي وبتشغل. طبعا المروحة تشتغل هاي مباشرة، هذا التهيئة بس تصير تهيئة المروحة بتشتغل. هلا طبعا هذا مقياس الأمبير، يعني شقد أمبير عم يسحب يعني الطباخ، شقد عم يصرف. طبعا هون تشوفوا على الشاشة في هون هذا مؤقت زمني، هذا في هون زائد والناقص، في هيك مثل شعلة هون، وفي هون مثل ايد او ايد واصبع يعني المهم هدول. هاي فهمناها كبسة اون اوف. بالنسبة للشعلة هذا مباشرة اذا كبستها بيصير 800. وطبعا هذا المعدل الوسط للطباخ، يعني هو من 200 لل 2200. طبعا هذا الطباخ التحريدي هذا الاصلي، طبعا هذا اللي هاي. اما البقية مثلا في منها حتى 2500 في ومثلا في منهم ما بينزلوا الى 600 مثلا، 400 ما في، او 400 في مثلا، او 200 ما في، فرضا يعني انواع. بس هلا هذا من 200. طبعا هذا مثل ما قلت لكم على 800. شو هذا 800 وليش يعني حطوه؟ طبعا قلنا لكم المعدل الوسط، بس في شغلة تانية انه ليش 800. اما بالنسبة هذا الاصبع اول ما تكبسه بيطلع لك 2200 اعلى درجة. انت بقى بتتحكم بالتوطي، يعني بتنزل يعني بالناقص، بتنزله الى ما بيصل بدك اياه، يعني لا درجة الحرارة اللي بدك اياها. طبعا مكتوب هون يعني هلا 200 واط، 400 واط، 800 واط، 1000 واط، 1300، 1600، 1900، 2200. هدول طبعا انت هون تتحكم. هون كمان الاضوية عم يشتغل يقول لك كذا، مثلا يقول لك حتى كل وحدة مقابلة درجة حرارة، درجة الحرارة المقابلة يعني. هلا مثلا بنكبس هاد، طبعا بعد ما تشغله بعدين بتكبس هاد. هلا 2200 نحن بننقص
هذا اقل شيء 200. بس هذا ال 200 شلون عم يشتغل؟ ما بعرف هلا الصورة واضحة، بننزل كمان شوي. هيك هلا هذا 200، وانتو شوفوا هون كمان هاد شوف عم يسحب امبير وبيرجع الصفر، بيسحب امبير، هلا بيسحب امبير، يعني بيشتغل وبينطفي، يعني بياخد ويعطي. هلا اذا زدناه ال 400 كمان شوف اخذ امبير بس يطول اكثر من ال 200، يعني الاستمرارية تبعه يكون اطول من ال 200، بس يسحب 4 امبير. ها هلا بنجي على اللي بعده ال 800. شوفوا هذا بيطول اكثر، يعني بيشتغل بيسخن وبعدين بيرجع بيفصل وبعدين كمان بيشتغل، بس بيطول اكثر. هلا طبعا هذا بريق مي، هلا على الصحن بدي احطه بيبين معنا اكثر من هيك. هلا هاد اخواني، هلا الفيديو طول، بدي جزء تاني اكمل لكم اياه تكملة، واحط الصحن وشلون يبين معنا، وخاصة ال 2200 وهدول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.